Okay، اخذنا الدرس الثاني اللي هو كيفية التبدل من وضعية اليمين اليسار. Okay، اليوم الدرس الثالث راح نتعلم ال combine نضيفه له او يسمونها تدوير السلسله. فانت ماسك المسكه الصحيحه، okay، مباشرة من هنا راح تنزل ال nunchucks وتاخذ بيها، انتبه وياي، تنزل ال nunchucks تاخذ بيها دوران هكذا، يكون الدوران باتجاه عقرب الساعة. Okay، يعني وضعية هنا مسكة، وضعية احترام، تبديل يمين يسار، وراها دوران. الدوران تقدر تسويه مثلا اقل شيء كل تمرين تسويه 300 الى 200 باليوم. Okay، الدوران يكون هكذا. راح تنتقل الى اليد اليسار، المسكه الصحيحة okay، تقدر تتمم. لاحظ نهائيا لا تمسك ال nunchucks من الوسط او من النهاية. ليش؟ لان اذا مسكت ال nunchucks من الوسط مثلا راح يكون ال nunchaku يفتر كلي، تكون توصل مسافة ابعد. ومن اذا مسكت من النهاية لاحظ الفرق راح يصير، ال nunchucks شلون راح يتحرك هيك، ممكن يضربك تتحول. Okay، لاحظوا وياي اذا اتمرن ب nunchaku كريستاليه مؤذية جدا. ارجو من عندكم ان تتمرنون ب nunchaku.